C'est d'art, il y a 19. Il y a une chambre. À dalle de sol, posée. Magnifique. Comme je regarde les erreurs. Masha'Allah. Salle de bain. Ce bassement de demi. Il y a un kif-kif. Khadma motqina, yani tlakhar. Heureusement, malheureusement, ma kemlouh le fouk, mais. خير من العتيب تاعنا تاع الكرباط نديرو بلاكار وي دوك انتي نديرو بلاكار عشاكم سانيتار لي طواليت ما عندهم لي طواليت حاشاكم منا بلاكار فلوط كوتي صال دو بان يتلاقاو لي فانات راه عندهم واحد لاكور بالبرا و لا رياض ما عندي ثاني كاين شومبر دوزيام شومبر و توجور لو كولوار يعني ولا لا لاطال دو سول تقدر تقول كارلاج يعني ماشي دار دو سول هادي راهي طرونسيير دونك الله اعلم مي مانيفيك مخدومة بيك لي بلات حاجة توب dans la cuisine avec un balcon deuxièmement la cuisinière place ça ou le président de la médiane je sais pas si je suis à la table mais je suis à la balcon je suis à la cuisine machallah avec une fenêtre qui est à la table pour la réaction, la cuisine. Les entrées, porte d'entrée, le salon. Le salon avec un petit balcon. Quand même, c'est bon. Très long couloir pour les œufs, mais. Allez. Dans les œufs, il y a une inclinaison. Une chambre. Deuxième chambre et la troisième chambre entourée, salle de bain, la carte et les toilettes. Bon, ça fait un petit 19 à la fin. C'est ma maman, je crée pas de la fille, c'est ma meilleure douche. D'aller avec ça, la meilleure douche, c'est un peu ma flic, ça va de la ولا يعاود هكذا لو ميمال اللي يحب يكمل السيري حتى الفوق هنايا لي طوال صال دو بان هذا واش كاين ولا بلا كويزين وبصحتهم والسلام عليكم ورحمة الله. ما هادي لبرا لي بوتلات هادو لي كونومونتونت تاع تيسيتي كاف ما تيليفون هنا ما عندهمش لاكار باش يكون بيان لكم ما عندهمش لاكار مخدومة شغل فيلا شغل هكذا لي باب هذا شغل فيلا عاملي لي سكالي شغل برسك كوربون شغل اسكاربو تاني عندهم منا شغل مشتي كيما حنايا مي منا سي دي فايونس سي باسمون فايونس لي بوازان منا ديكالي كيما حنايا
حاجة مليحة ما شاء الله. خرجة نورمالمون نديرو لهم باروداج هادو لي فانات لي دو كوتي على لا لوميير. ني لاسانسور ني والو. هادو غدوة يقدروا يكونوا دي بون فوازان بيناتهم، دونك ما نسحقني واسمو هذاك الأعباء ني حتى حاجة. هنا راني شوي داكور، خمسة إيطاج مكانش خمسة، واحد دو تروا كات خمسة ستة ستة، بون ستة فوا كات زيدوش 24، بون 24 فوازان حبيبي يتفاهمو نورمالمون، فهمت؟ يسقمو بلا ما سحقني نجيبو فان ميناج نخلصوها، ما عندنا حتى حاجة وحدة أخرى أبار الميناج، يعني فان ميناج سيتو، ولا كاش دي كوموديتي هكذا كاش حوايجي يحبو يزيدوهم هما في الباتيمون تاعهم، مي 64 جو روكريت خويا هذيك لاسونسور ولا 9 إيطاج. هادي هنا كاين لاسونسور، هادي كيف كيف فيها لاسونسور، هادي ما فيهاش. السلام عليكم.